اللهم أنت رب عظيم كبير، وأنا عبد صغير فقير، أنا أهل أن أذنب وأعصي، وأنت أهل أن تغفر وتعفو، فاغفر ما أنا أهله يا الله، وامنحني ما أنت أهله يا الله، يا عفو يا غفور يا الله. اللهم إني أسألك توبة قبل الموت، وراحة عند الموت، وقبولا منك بعد الموت يا رب العالمين. اللهم إني أسألك تعجيل عافيتك يا الله، ودفع بلائك يا الله، وخروجا من الدنيا إلى رحمتك يا الله، يا من يكفي عن كل أحد يا الله، ولا يكفي منه أحد يا الله، يا أحد من لا أحد له يا الله، يا سند من لا سند له يا الله. إن قطع الرجاء إلا منك يا الله، نجني مما أنا فيه يا الله، وأعني على ما أنا عليه يا الله. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، واحرسني بقدرتك علي فلا أهلك وأنت رجائي. فكم من نعمة أنعمت بها علي قل لك بها صبري، فيا من قل عند نعمته شكري فلم يحرمني، ويا من قل عند بليته صبري فلم يخذلني، ويا من رآني على الخطايا فلم يفضحني، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي. اللهم إني أسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، ورزقا واسعا، والعافية من جميع البلاء، وأسألك تمام العافية يا الله، وأسألك دوام العافية يا الله، يا صريخ المستصرخين، يا منتهى العائذين، يا مفرج الكروب عن المكروبين، والمروح عن المغمومين، يا مجيب دعاء المضطرين، ويا كاشف الكرب يا الله، يا إله العالمين. أسألك يا رب توبة نصوحا تطهر بها قلبي، وتغسلني بها من ذنبي، وتصلح بها عيبي، وتنصرني بها على نفسي، وتدخلني بها في عبادك الصالحين. يا علي يا الله، يا سميع يا الله، يا لطيف يا الله، يا بصير يا الله،
يا خبير يا الله، يا قدير يا الله، يا نصير يا الله، يا مغيث يا الله، يا مجير يا الله، يا رقيب يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا محيي يا الله، يا مميت يا الله، اللهم يا أمان الخائفين، يا جار المستجيرين، يا رجاء السائلين، يا عون المستغيثين، يا قاصم الجبارين، يا مذل المستكبرين، اللهم لا تقنطنا من رحمتك ولا تقطعنا عن بابك يا الله، ولا تحجبنا عن نورك يا الله، ولا تحرمنا من فضلك يا الله، يا خير الغافرين، يا خير الراحمين، يا خير الرازقين، يا خير الناصرين، يا خير الحاكمين، يا خير الفاتحين، يا رب العالمين، يا من خشعت الأصوات لرحمانيته، وعنت الوجوه لقيوميته، وشهدت الفطر بوحدانيته، وأقرت العقول بربوبيته، وخضع كل شيء لعظمته، وذل كل شيء لعزته، وسكن كل شيء لهيبته، وقام كل شيء بقدرته، ودانت الجبابرة لسقوته، وأبدع كل شيء بحكمته، ووسع كل شيء برحمته، يا من يسبح الرعد بحمده يا الله، والملائكة من خيفته يا الله، يا من خضعت الكائنات لقهره يا الله، اللهم إنا نسألك التوبة يا الله، يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين، اللهم إني أسألك باسمك الأعظم يا الله، الذي إذا دعيت به أجبت يا الله، وإذا سئلت به أعطيت يا الله، أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت يا الله، أنت الأحد الصمد يا الله، أنت الذي لم يلد ولم يولد يا الله، ولم يكن له كفوا أحد، أسألك أن تغفر لي الذنوب وتستر لي العيوب، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.